يا روحي هدي ويلي بويا، يا روحي هدي ويلي بويا، واسموعه هلا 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 وانت اللي يا روحي هدي ويلي بويا. جيبه جيبه امرد امرد. شات ترحى وتمرد مريد. اخوي عليوي، ها بعد اخوك، انت وحيد وظهرك رشيد. اي. وهذا تشخيل جوي وما يخاف من الله. ويا قال لك انا وحيد؟ عمي انا عندي ربك سبحانه وتعالى اللي اغوى من كشخيل وربع كشخيل. اخوي عليوي تريد الصقد؟ اي. انا كلش اخاف عليك لا يغدرونك. لا تخاف علي، لا تخاف، اخوك ذي بمعط الا شنهي انا ساكت بمزاجي. شوف اقول لك، انا اريد بس اعرف هاي القاع ايش لاقيك منها؟ ما تقول ايش لاقي لك منها. شوف اقول لك، شو وراها بس الضيم والقهر والطلايب. افا عليك يا حميد، افا. اي والله مع الاسف عليك، خاب الارض عرض. بس شو اسوي لك وانت مخلصها وياي؟ هم ردينا بهاي السالفه. خاب ما تقول لي شنو علتك ورفجه الكاوليه وين ما يمشون انت وياهم؟ شنهي سرك ذابين عندهم؟ اخوي عليوه موش بيدي وداعتك. موش بيدك شنهي؟ انت زلمه زين ابن جاويد، فكر شويه وشوف روحك، وواحد غيرك معرس هسه وعنده شكبان جهال. علينا كما تقول لروحك. انا غير انت، انا رجال عاشق والعشق مدمر نتدمر. اخوي عليوي انا هم عاشق. منهم؟ اي منهم ومنتهي كلش. ولك حميد انت موش عاشق، انت زلمه مريض ولزوم تعالج روحك، من حيث العشق يراد له عقل وانت بلا عقل. خلها سكتة يا عليوي، هي ليرة خلت عندي عقل. يا هي ليرة. ليرة؟ ليرة. كلش ليرة؟ ايه ليرة. كل ابو ليرة. لا والغسمة.